استاذ علاء شلونك حبيبي؟ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلون صحتك؟ الله يسلمك، حياك الله. استاذ علاء شنو رايك بمجمع عدنان حداد بكل صراحه بدون مجامله؟ بدون مجاملة، والله احنا سامعين وين ما كان يجيك واحد وطلع الاعلان وقال لك ثقة وامان وشغل واحد على واحد. هنا من تجي المجمع عدنان تشوف الثقة والامان والشغل الواحد على واحد بعينك تشوفه. وبعدين بالمقابل حتى التكلفة اقل من باقي الحدادين واقل من السوق كله. يعني شغل واحد على واحد وتكلفة اقل ووجوههم طيبة ويرحبون بيك ومجمعهم ما شاء الله، واحنا نسأل الله يوفقهم ويخدمون الناس ويصلحون سيارات الناس خاصة مثل سيارتي. بخير وتدلل. اشكرك جدا، ممنون حبيبي استاذ علاء.